Assalamu alaikum, bonjour, comment vas-tu? J'espère que tu vas bien. Merci de me rejoindre sur ma chaîne YouTube Le Français avec Fatima et dans une nouvelle leçon. Alors aujourd'hui, on va faire le texte descriptif أو النص الوصفي. هذا الدرس هذا ما خاصش غير بترون كومان او بيان جدع مشترك اي واحد يقدر يتفرج فيه بويسك لو تكست ديسكريبتيف تنشوفوه من الابتدائي دائما كل سنه تنخدموه دونك اي واحد يقدر يستفد من هذا الدرس. الوغ هذا الدرس خاص بجميع الشعب كذلك في جذع مشترك او ترون كومان علمي ادبي مهم اي شعبه درتيها هاد التكست راه خاص بك. هاد التكست pardon ou bien la leçon est extrait de la page 20 du livre Les œuvres intégrales. Alors, نبداو بأول حاجة هي الهدف من هذا الدرس ou bien l'objectif. On va identifier les caractéristiques du texte descriptif يعني غنتعرفوا على مميزات النص الوصفي. بداية غنبداو بواحد لو تكست اللي كاين في لو ليفر Les œuvres intégrales في la page 20. هذا لو تكست هذا اللي غادي نقرا وغادي نشرح لكم هو اقتباس من واحد الكتاب سميتو نوتر دام دو باري ديال الكاتب المشهور الفرنسي فيكتور هوغو. Alors le narrateur parle d'un incendie يعني في هذا لو تكست le narrateur parle d'un incendie الراوي يتحدث عن حريق incendie هو الحريق. Il décrit les flammes qui dévorent le sommet d'une église يعني يصف النار أو النيران التي أكلت أو تأكل قمة كنيسة يعني القمة ديال واحد الكنيسة يعني الأعلى ديك القمة اللي في الأعلى ديال الكنيسة اللي هي une église. هذا لو شابو ديال لو تكست هذه هي الفكرة العامة ديال لو تكست. Alors, tous les yeux s'étaient levés vers le haut de l'église. جميع الأعين مرتفعة نحو أعلى الكنيسة. كل شيء كيشوف في الأعلى ديال الكنيسة. Ce qu'ils voyaient était extraordinaire. ما ترى هذه الأعين لا يصدق. Sur le sommet de la galerie la plus élevée, فوق القمة أو قمة الرواق الأعلى في الكنيسة plus haut que la rosace centrale يعني أعلى كذلك من واحد يعني لا غوزاس هنا هي واحد النقش. حنا كمغاربة كيكون عندنا في الصلاة ديالنا النقوش يعني كيكون النقش بالقبس. هذاك النقش كتكون في الوسط ديال الصلاة في الوسط في البلافون كتكون واحد لا غوزاس يعني كتكون واحد الدائرة منقوشة كتكون فيها الترية هذيك هي لا غوزاس يعني plus haut que la rosace centrale يعني في الأعلى أو القمة ديال الكنيسة كاينة واحد البلاصة فيها la rosace centrale يعني في القمة. Il y avait une grande flamme qui montait entre les deux clochers avec des tourbillons d'étincelles. هناك في القمة هناك شعلة une grande flamme يعني شعلة كبيرة qui montait entre les deux clochers التي ترتفع بين الأجراس أو الجرسين في الكنيسة. وكيف ما هو معروف كاين جرسين avec des tourbillons d'étincelles يعني مع زوابع من الشرارات ديك الشرارات ديال العافية. Une grande flamme désordonnée et furieuse dont le vent emportait par moments un lambeau dans la fumée. يعني واحد الشعلة كبيرة une grande flamme شعلة كبيرة désordonnée يعني مخربقة ديك الشعلة كيديها الريح وكيجيبها يعني et furieuse يعني غاضبة يعني النار أصلا كتوصف بالغضب غاضبة dont le vent emportait هذيك الشعلة كيدي فيها الريح وكيجيبها par moments un lambeau dans la fumée وكيبان في الدخان كيبان بحال شي قطع متناثرة ديال النار أو ديال العافية. Au-dessus de cette flamme يعني تحت هاد الشعلة au-dessus de la sombre balustrade à trèfle de braise وتحت واحد لا balustrade نشرح لكم بالدارجة هي داك الكرياج اللي كيكون غادي مع الدروج داك الكرياج اللي كيكون نديروه مع طالع مع الدروج كيتسمى لا balustrade. كذلك لا بالوستراد يقدر كنديروها في البالكون يعني الناس اللي كيكون عندهم بالكون على براد بيان سور البالكون كيكون على براد الدار في لا فاصاد كتكون واحد لا بالوستراد هي ديك الكرياج سواء كيكون بالخشب ولا بالحديد ولا بالقبص المهم سي لا بالوستراد يعني او دسو د لا سومبر بالوستراد يعني ديك لا بالوستراد اللي هي عتيمه يعني فيها مظلمه اتريفل دو بغيز. وشنو كاين في هذيك لا بالوستراد كاين واحد النبته سميتها تريفل دو بغيز اللي هي باللغه العربيه كتسمى زهره البرسيم واحد النوع تاع النبات يعني كاينه في هذيك لا بالوستراد. Deux gouttières en gueule de monstre vomissaient sans relâche cette pluie ardente qui détachait sans ruissellement argentait sur les ténèbres de la façade inférieure. في هاد لا فراز بالضبط كاين بزاف ديال فيغور دو ستيل كاين واحد لا فيغور دو ستيل هي سميتها لا ميتافور غادي نشوفوها من بعد ان شاء الله.
ملي غنشرح لكم الدرس نشرح لكم التكست غادي نزيدو نشوفوا نتعرفوا على المميزات ديال التكست ديسكريبتيف غنتعرفوا على شي حوايج سميتهم لا ميتافور كاينه لا ميتافور كاينه لا كومباريزون هما لي فيغور دو ستيل اللي كيستعملهم الكاتب باش كيعطي واحد الجماليه لهذاك لو تكست ديسكريبتيف. بخصوص عندنا فيكتور ايغو هو واحد الكاتب معروف سي ان رومانسيي ليتيرير يعني ادبي يعني بيان سور كيستعمل بزاف لي فيغور دو ستيل باش كيعطي واحد الجماليه لي تكست اللي تيكتب. الوغ دو غوتيير اونغول دو مونستر يعني لي غوتيير نورمالمون هما دوك القوادس اللي كيكونوا في السطح. لا غوتيير هي ديك القادوس اللي كينزل منها الماء ديال الشتاء مثلا. اونغول دو مونستر هنا وصف لنا الكاتب هذيك لي غوتيير بحال الفم ديال كفم لا غول هي الفم كفم مونستر هو الغول ولا الوحش باردون كفم الوحش او كافواه الوحوش. فوميسي سي لو فيرب فومير اللي كتعني تقيؤ يعني كتقيا التقيؤ يعني فوميسي سون غولاش سيت بلوي اردونت هذوك القدس تيخرج منهم داك الدخان بحال الشتاء هي اردونت هي اردونت ça veut dire كومون ديريج متوقده يعني شعله فيها العافيه الدخان مع العافيه. دو مونستر فوميسي سون غولاش سيت بلوي اردونت كي ديتاشي سون رويسولمون ارجونتي سور لي تينيبر دو لا فاس انفيريور يعني هنا كيوصف بصفه عامه العافيه كيفاش نازله مع داك الدخان مرفوق بالعافيه كيفاش نازل هو مع دوك لي غوتيير. Alors, à mesure qu'ils approchaient du sol يعني ils avec S هنا كتعني دائما العيون يعني هنا كيوصف تي لي زيو كيقول tous les yeux s'étaient levés vers le haut de l'église يعني العيون كيشوفوا ملي بداو كيشوفوا شنو وقع في الارض les deux jets de plomb liquide s'élargissaient en gerbe ça veut dire يتدفق يعني شي حاجه كتدفق يعني داك الدخان مع العافيه داك الشيء كلشي كيتدفق بحال شي ما كوم لو كي جايه دي ميل ترو دو لا غوزوار بحال الماء ملي كيخرج من هذوك لا غوزوار هي ديك اداه اللي كنستعملوها باش نسقيو هذا النباتات كيكون فيها الماء واحد الاداه كيكون فيها الماء كنستعملوها مشات لي السميه ديالها هي اللي كنستعملوا باش كنسقيو الماء النباتات. Au-dessus de la flamme, فوق العافية أو فوق ديك الشعلة, les énormes tours de chacune desquelles on voyait deux faces crues et tranchées. L'une toute noire, l'autre rouge, semblait plus grande encore de toute l'immensité de l'ombre qu'il projetait jusque dans le ciel. هنا كذلك كاين لا فيغور دو ستيل كاين واحد الوصف اللي هو عميق أدبي. au-dessus de la flamme يعني فوق في أعلى الشعلة les énormes يعني في الفوق les énormes tours يعني كيبانوا بحال شي أبراج كبيرة de chacune desquelles on voyait deux faces crues et tranchées يعني كنشوفوا كل برج بوحدو جوج أبراج كبيرة كنشوفوا كل برج بوحدو بلا فاس ديالو. لون توت نوار وحده كتبان كلها كحله واحد البرج كله كيبان اسود لوتر روج واحد البرج اخر كيبان احمر semblait plus grand encore de toute l'immensité de l'ombre qu'il projetait jusque dans le ciel يعني كيبانوا كبار كاع من غادي دوك الابراج غاديين جهه السماء. يعني هنا اشنو كيوصف الكاتب كيوصف هذاك الدخان اللي كيخليه داك اللي خلاته ديك النار يعني ديك النار دارت دخان يعني تلقات الدخان هذاك غادي يجيه السماء اللي رسم في السماء رسم جوج ابراج واحد اسود وواحد احمر. الوغ هنا الكاتب وصف لينا حتى داك الدخان كيفاش انه طلع مع السماء وعاتي الشكل ديال الابراج بحال برجين لي تور. Leurs innombrables sculptures de diables et de dragons prenaient un aspect lugubre. هادوك جوج ديال الابراج مثلين بحال شي ديابل بحال لو ديابل هو كنقولوا الجني ان ديابل هو جني اي دو دراغون تنين بحال واحد شويه تاخذوا اشكال ديال جني وشكل تنين. prenez un aspect lugubre وعطاو واحد الشكل اللي هو كئيب يعني داك الشكل اللي عطا داك الدخان في السماء كئيب. lugubre ça veut dire كئيب. la clarté inquiète de la flamme les faisait remuer à l'œil يعني داك الوضوح اللي هو مقلق ديال الشعله خلى داك الشكل في السماء تتحرك في عينينا يعني كيتحرك في العين. alors هنا en général d'abord avant de passer pour parler en général il y a هذا التكست كيف ما قلت لكم في الاول كاتب واحد الكاتب سميتو فيكتور هوغو. le texte est tiré d'un roman nommé Notre-Dame de Paris et la Dame de Paris Notre-Dame de Paris هنا هي le nom d'une cathédrale
qui se trouve à Paris. La cathédrale هي الكنيسة هي كنيسة كاينة في باريس سميتها Notre-Dame de Paris. Tiré du livre livre 10 normalement نسيت ما كتبش 10 يعني في الكتاب العاشر chapitre 4 qui est publié déjà en 1831. دونك هادو بالنسبه لي زانفورماسيون غير ديال هاد لو تكست شكون اللي كاتبوه ومن اي كتاب تم اقتباسه. Alors en général ce texte c'est un texte romanesque. ان تكست رومانيسك. علاش قلت لكم رومانيسك؟ يعني كينتمي لواحد لو تيب ولا لو جونغ باردون واحد لو جونغ ليتيرير اللي هو لو رومون. راه كنا شفنا لي جونغ دو تكست هذا كينتمي لواحد لو جونغ. الا قال لكم الاستاذ مثلا كاين لو جونغ دو سو تكست غتقولي جونغ رومانيسك ولا رومون ولا غير ان رومون. بالنسبه لو تيب هو لو تيب اللي عندنا اليوم لو تيب ديسكريبتيف. علاش؟ حيت هنا الكاتب هذا مقتطف من واحد لو تكست ناراتيف. باش تعرفوا التكست ديسكريبتيف نورمالمون تيكون غير باساج هو غير مقتطف. كيكون مقتطف من ان تكست ناراتيف كيكون فيه واحد المقتطف كيتسمى باساج ديسكريبتيف ولا نسميوه تكست ديسكريبتيف او وصفي. Alors on va identifier le texte. Il s'agit d'un extrait d'un roman Notre-Dame de Paris, écrit par Victor Hugo, un romancier et poète du 19e siècle. يعني هنايا كي قلت لكم من قبل لو جونغ رومانيسك Notre-Dame de Paris هو الكتاب écrit par الكاتب فيكتور إيغو اللي هو روائي رومانسي روائي et poète شاعر du 19e siècle شاعر القرن التاسع عشر. Quelle est l'idée principale du texte? C'est un texte descriptif. Le narrateur décrit les flammes qui dévorent le sommet d'une église. هو واحد النص وصفي. الراوي يصف النيران التي التهمت. كنت قلت لكم في الاول اكلات كنصحح راهي التهمت لو سومي دون ايغليز قمه كنيسه. هذه هي الفكره الاساسيه او الرئيسيه ديال هذا التكست. Maintenant, on passe aux axes de lecture. محاور القرائية أو المحاور القرائية. Les indicateurs de lieu. On va commencer par les indicateurs de lieu. دابا الأماكن نتكلموا على الأماكن. Le texte propose une description organisée dans l'espace. يعني هذا النص اقترح علينا واحد الوصف منظم في الفضاء في واحد الفضاء. Les indicateurs de lieu assurent cette organisation dans le texte. يعني هنايا ها هما les indicateurs de lieu اللي تستعمل في هذا التكست. كاينه tous les yeux s'étaient levés vers le haut de l'église. كاين لانديكاتور vers le haut يعني اعلى القمه العليا او الى اعلى الكنيسه. يعني كاين vers le haut. كاين sur le sommet de l'église la plus élevée يعني في قمه الكنيسه الاكثر علوا. au-dessous de cette flamme يعني اسفل هذه الشعله. au-dessous de la sombre balustrade اسفل هذيك البالوستراد لحد الان مازال ما جاتنيش الترجمه باللغه العربيه. نقول لكم الدارجه اللي هي الكرياج داك تحت الكرياج الاسود او المظلم. au-dessus de la flamme les énormes tours يعني في اعلى الشعله les énormes tours يعني كاينين برجين كبيرين. هنا فيما يخص لي زانديكاتور دو ليو يعني الكاتب استعمل بزاف لي زانديكاتور دو ليو باش كيسهل على القارئ ولا لو ليكتور ولا لا ليكتريس باش يتخيل هذاك المكان. يعني هاد لي زانديكاتور تيخليونا اننا نتخيلوا المكان. Le temps des verbes. Alors les verbes sont conjugués à l'imparfait comme par exemple il y avait une grande flamme qui montait entre les deux clochers avec des tourbillons d'étincelles. Il y a la clarté inquiète de la flamme, les fusées remuées à l'œil. Alors, علاش استعملنا غير l'imparfait؟ حيتاش كنا شفنا في لي طون دو ريسي في لا لوسون بريسيدونت راه اللي مازال ما شافش هذاك الدرس ديال لي طون دو ريسي راه كاين في لحتو حيتاش انا دايره بلاي ليست للاشاره. كاينه بلاي ليست ديال جدول مشترك غتدخل البلاي ليست غتلقى كاع الدروس اللي كاين قبل هذا الدرس هذا اللي فيهم لي جونغ دو تكست تيب دو تكست لو تكست ناراتيف لي طون دو ريسي اكسيتيرا. الوغ علاش استعملنا غير لامبارفي؟ حيتاش كنا شفنا في هذاك الدرس وديما تنقولها لكم لامبارفي كيتستعمل بالخصوص في لا ديسكريبسيون. وبما انه عندنا ان تكست ديسكريبتيف الوغ اوتوماتيكمون غنستعملوا لامبارفي. اوتوماتيكمون فيكتور إيغو استعمل لامبارفي. Le point de vue de la description. Donc le point de vue يعني النظرة الوصفية يعني نظرة الراوي اللي استعملها الراوي في الوصف. يعني شنو النظرة استعمل يعني le point de vue ديالو. Dans cet extrait le narrateur décrit ce qu'il voit seulement. كما شفنا في هذا التكست الراوي ولا le narrateur كيوصف لنا غير داكشي اللي شاف.
il n'est pas un personnage dans le texte. هو ما مشاركش في هذا التكست، ما كانش واحد من لي بيرسوناج، كان غير كيشوف، يعني كان في واحد الزاويه كينظر فيها للاحداث، يعني ماشي كان مشارك في الاحداث، مثلا شخص من شخصيه من شخصيات النص، لا كان غير كيشوف، يعني غير بحالو بحال اي واحد غير كيشوف. Alors, le point de vue de la description est externe. في هذه الحالة ملي تيكون الراوي ما كيشاركش في الأحداث، يعني كنقول le point de vue de la description est externe. La focalisation externe, ça veut dire la description externe. يعني la focalisation يعني النظرة ديال الكاتب كانت نظرة خارجية، يعني ما مشاركش في الأحداث. كون كان مشارك في الأحداث راه غادي يستعمل جو، غيستعمل ما، مو، غيستعمل مون ولا نو. هنايا كاينه غير il avec s، استعمل il avec s ça veut dire بحالو بحال الاخرين، يعني il يعني غير ليس مشاركا في النص. لا كاركتيريزاسيون. الوغ قبل ما نمشي لا كاركتيريزاسيون الا بغيتوني نشرح لكم مزيان لو بوين دو فيو سواء انترن ولا اكسترن، حيت هما كاينين 3 بوين دو فيو، خلوها ليا في لي كومونتير، غندير لكم درس خاص على لي بوين دو فيو. اون باس على لا كاركتيريزاسيون. في لا كاركتيريزاسيون كاين بزاف ديال الامور كيتستعمل بالخصوص في الوصف، حيت لا كاركتيريزاسيون بالخصوص كتستعمل في الوصف. من هاد الحوايج اللي كيتستعملوا كاين لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، بعدا راه نسيت واحد لو اس كاليفيكاتيف افيك اس، لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. Ce qu'il voyait était extraordinaire, par exemple, c'était extraordinaire. Alors extraordinaire est un adjectif qualificatif. Il y avait une grande flamme. هنا adjectif qualificatif. غير extraordinaire, pardon, extraordinaire, c'est un adjectif qualificatif. Attribut. Attribut, علاش حيت جا من بعد était. Était, c'est un verbe d'état. هو le verbe être, c'est un verbe d'état. Une grande flamme. Grande, c'est un adjectif qualificatif, mais qui est épithète. Épithète, هو اللي تيكون directement حدا le verbe, حدا le nom, pardon. Pardon pour flamme. Flamme, c'est avec A, c'est pas E, c'est L-A-2-M-E, d'accord? C'est A. Une grande flamme, donc, adjectif épithète. La façade inférieure. La façade inférieure. Inférieure, c'est un adjectif qualificatif. Alors, il y a un autre moyen de caractérisation, il y a les subordonnées relatives. Qu'il y a les adjectifs qualificatifs, qu'il y a les subordonnées relatives. Par exemple, il y avait une grande flamme qui montait entre les deux clochers. Qui montait entre les deux clochers, c'est une relative qui décrit la flamme. Encore flamme avec A, d'accord? Flamme avec A. Donc flamme qui est comment? Qui est montée entre les deux clochers. Cette pluie ardente qui détachait son ruissellement argenté sur les ténèbres de la façade inférieure. Alors, كذلك عندنا la subordonnée relative, c'est un moyen de caractérisation. Maintenant, on passe aux figures de style. أول حاجة هي لا ميتافور، هو الاستعارة باللغة العربية، الاستعارة. De gouttière en gueule de monstre vomissait sans relâche. كما شفنا كنت قلت لكم راه الكاتب استعمل بزاف ديال الادوات ديال لي فيغور دو ستيل، هنايا بزاف ديال الاساليب اللي منهم لا ميتافور. هنايا لا ميتافور سي ان موين دو كومباريزون، سي اون كومباريزون باردون، سي اون كومباريزون. C'est une comparaison mais sans outil de comparaison اللي تستعملت بلا ما نستعملوا outil de comparaison اللي هي comme donc on a deux gouttières en gueule de monstre. هنايا بحال قال deux gouttières comme les gueules de monstre، ما استعملش comme استعمل directement en gueule de monstre، يعني هذوك القوادس جوج القوادس دايرين بحال الافواه ديال لو مونستر ديال الوحوش ولا الغول. فوميسي سون رولاش يعني تتخرج هذيك داك الدخان وديك العافيه. فوميسي راه كنت شرحتها لكم قبل، فومير هي يتقيا، يعني هنايا استعمل الكاتب واحد الاسلوب ديال الاستعاره باش كيقارن ولا كيشبه هذوك القوادس بالفم ديال لو مونستر. كاين لا كومباريزون، استعمل كذلك المقارنه. Les deux jets de plomb liquide s'élargissaient en gerbes, comme l'eau qui jaillit des 1000 trous de l'arrosoir. هنا نستعمل comme l'eau. يعني كاينه هذيك لا دات ديال comme، alors c'est la comparaison. Alors, هنا في هذا التكست استعمل الكاتب دو فيغور دو ستيل هما لا ميتافور لا كومباريزون. من بعد ان شاء الله في لي فيديو بروشين غادي نشرح لكم مزيان لي فيغور دو ستيل، ولكن كونديسيون سي فو بلي دعموا القناه بالبارطاج، لايك، لي كومونتير. راه صراحه ندير معكم واحد الجهد كبير جدا
ما انني انا مثلا ربحت حتى شي حاجه من هذه القناه، غير باش تكونوا عارفين، حيتاش كاين بعض المرات شي كومونتيرات اللي تيكون فيهم بحال واحد الاسلوب ديال الامر، تلميذ كيصيفط ليا شي حاجه ولا تلميذه باسلوب الامر، ديري هذه ولا ديري هذه، ما كاين حتى على اساس انني انا هذه القناه راه تنديرها، راه ما عرفتش شنو تندخل منها، راه ما تندخل منها حتى شي حاجه، غير باش تكونوا عارفين، راه حتى شي حاجه، حيتاش هي القنوات التعليميه المعرفيه هما كاع اخر قنوات ممكن يربح فيهم بنادم. انا شي تنديرو في سبيل الله وباش نعاونكم، والله يوفقكم جميعا. الوغ نتوما عاونوني ودعموني ودعموا القناه. او revoir.